سوق القنطرة، سوق القنطرة واحد ما يشري الكباش قررت. هذه فوق السوق الأمام. يا خويا صباح مش كبير عايش. يا بيري اروح اديهولي. هاي تطلع عندي فوق تقول لي موهبة دري في وين قلت لي انا يا حيدر قلت لي جيب لي السوق وش هو الحكاية دي؟ ها؟ نجيب لك 10 مليون ونص. ويا عندنا قليله. فهمتيني 10 مليون وروح تشري. هذا سوق القنطرة، هذا واحد ما حب يشري الكباش. الكباش كاين اخر ربي، الناس مش عابه تشري.